السلام عليكم خوتي، اليوم عندنا Logan 1.4 l'ancien. هذه كانت تنقص الماء بالعقيله، تنقص بالعقيله، تنقص بالعقيله، حتى اللي ولات اليومين هذوما تفرغ القرعة خلاص 10 كيلو ولا شوف تنقص القرعة خلاص تفرغ وتخرج la vapeur من اللورا والماء وسيع échappement. كي قلت من اللورا يعني على l'échappement موراها. Bon, c'est un taxieur خونا سيف، هذا هو اللي قلت له نهار الكلاسيك، قلت له هذا واش يستنى فيك. Effectivement كي حليت la culasse، شوفوا خوتي اللي يقول لك الماء ما نلقاش وين يروح، vérifiez. Voilà، ها la chambre هذه حمراء كاملة، هاي وين رشات la culasse. رشو plusieurs، يرشاو من هنا ولا يرشاو هنا. كل 1.4، كل كي Symbol كي Logan كلها تاع l'ancien هذه يرشاو لهنايا. كي الكلاسيك يا اما ترشى منا يا اما يرشاو هذوما في زوز. ودابا كيف نديتيكتيوها؟ نحلو البوجيه كي تعود par exemple ينقص الماء ياسر، نحلو البوجيه ونفيريفيو، نضربو démarreur ونشوفو كيف هذا الماء يخرج على البوجيه. هذا تاع خونا سيفو، كيما قلت له هذا واش يستنى فيك، هاو لقيناها. Effectivement هي الحكاية. وشي خوتي اللي يزيد يحير انه اللي يحل يزيد وزاد حط لها joint culasse حديد. شوف هذايا يعاون باه تزيد ترشى la culasse، يعاون باه ترشى la culasse، يرشاها facilement. وعلاه؟ Parce que يعود رقيق الماء يلقى مين يبينيتري. Même تعود la culasse شوية رهيفه تبدا ترشل تما، يزيد يضعفها، هذا يساعدها خلاص يلقى مين يبينيتري. C'est bon، هاو كيما لهنا وين la culasse راشيه، بعد تشوفوا les traces تاعها. هذا يلقى مين يبينيتري الماء، يرشى يرشى، يزيد يعاون la culasse باه ترشى خلاص وتولي تدخل الماء directement la chambre de combustion لل piston. راني طلعت les pistons تاع النص باش فيريفيت les chemises راهم ملاح. دركا بقى لنا غير يسودينا la culasse موراها او لل tourneur يسودي la culasse، ال soudeur يسودي la culasse بالالومنيوم، ومن بعد تطلع بوطه تتمسح، ومن بعد joint culasse. هنايا بعد جبنا ال Corteco، ها هو تاعها هذا كيما يجي d'origine، بعد Corteco ويجي خشين على تاع الحديد هذاك، راكم تشوفوا فيه l'épaisseur اللي فيه، فهمتوني؟ هذا هو باذن الله. ومن بعد ينسى حكاية الماء خلاص. هذا هو، والسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين. هذه معلومة برك اليوم. Bon، عندي فيديوهات اخرين، من بعد نزيد نشوف كيف نهبطهم باذن الله في la chaîne بتستفادوا منهم ان شاء الله. كي نكمل الصحة واحد الخدمة تاع طوموبيل نهبطهم باذن الله، والسلام عليكم.